نهار العيد وصل، كلشي فرحان وانت غير واقف كتشوف. راك كتضحك ولكن ماشي من القلب، غير قناع كتلبسو كل نهار، كتصور story، كدير ال buzz باش الناس يشوفوا باللي انت بخير. كتحبس التصوير والضحكه كتمشي والحقيقة كترجع. كتشوف الصورة واحد فرحان، كتشوف راسك ماشي نفس داك الواحد. كتشوف الناس مجمعين وانت كتحس براسك بعيد عليهم. كلشي كيضحك وانت ساكت، الضحك كيدوز عليك بحال الريح. كتسول راسك علاش انا ماشي بحالهم، والجواب ما كاينش. واش المشكل فيهم ولا فيك انت؟ ما عارفش، غير كتحس باللي شي حاجة ناقصه. وقفتي قدام المراية بلا فلتر، بلا ديك الضحكة، غير انت. كطفي التليفون، كتحطو بعيد. story ما غاديش تخبي الالم ديالك. التغيير ما كيبداش من الصوره، كيبدا من الداخل. كتشوف في راسك مرة اخرى، ولكن هاد المرة بعينين كيقولوا انا كافي براسي. وبلا ما تقصد الضحكة كتبان صغيرة ولكن بصح خارجه من القلب. كتمشي بلا تليفون، بلا قناع، ما تحتاجش تمثل باش تبان فرحان.